Salam alaikum mes chers élèves, ça va, بخير, كلشي مزيان. Bon, Inch'Allah, on va commencer la correction de la série. يعني comme principe الله يرضي عليكم يعني في la correction ديما غادي نبقى ندير هاد la méthode la projection ديال l'exercice sur في الديبي de la vidéo. وان شاء الله غادي نبدا نديطايي ما غاديش نسيبلي يعني tous les exercices. غنحاول أه نشوف هادوك اللي كيكونوا في الديبي السيري يعني غير باش تحاولوا تفهموا يعني لابليكاسيون ديال لي غولاسيون من يعني تحاولوا تادابطيو داكشي اللي شفتوا في الكور في لي زيكزيرسيس. اي ابري نقدر نسيبلي حتى هادوك لي زيكزيرسيس اللي كتكون فيهم شي كيسيون ولا كيكونوا هما كاملين ان بو كومبليكي غير باش نفاسيليتيو ان شاء الله الخدمه. وان شاء الله كنتمنى لكم التوفيق. الوغ مانون ندخلو في في الكوريكسيون ونتوكلو على الله. الوغ نكومونس ليكزيرسيس 1. دونك راه ديجا ليكزيرسيس راه بروجيكتي في الديبي د فيديو. الوغ غير هنا باش نخدم بيه غنبقى قدامكم مي ابخي نقدر ما يبقى لا سيري بارفو كتكون عندي بارفو ما كتبقاش. الوغ ديما نتوما الله يرضي عليكم كونوا تاخدوا ليماج و بيان ديروا كابتشر ديكرون وبقاو تمشيو يعني باراليل مع شاك كيسيون سوليسيون ديالو. شوف قرا الكيسيون شوف الكوريكسيون هادي. الوغ نتا ولا نتي عفاكم تكونوا عارفين كيفاش تجيريو ياك الفيديو ليكزيرسيس. بون قلنا ليكزيرسيس 1 نعاودو نديرو une petite lecture. قالك un petit traîneau est tiré par une personne à l'aide d'un câble parallèle au sol. alors فاش كتسمع انت تيغي ça veut dire هذيك لا بيرسون راه elle a appliqué شنو واحد لا فورس. يعني فاش كنقولك انا تيريت شي حاجه جريت شي حاجه طبقت عليها فورس ولا لا سي. alors دونك هنا راه كاينه une فورس. alors هنا انت من لانتروديكسيون دو ليكزيرسيس خاصك تعرف شكون هما لي فورس اكزيستونت. متفقين؟ الوغ شنو قلنا هنا ان بيرسون ا ليد دان كابل باراليل او سول. الوغ كاينه واحد الفورس موتريس ولا الفورس ابليكي باغ لا بيرسون ولا متفقين. لا فيتيس دي ترينو اي كونستانت. لا فيتيس اي كونستانت سا فو دير يعني كنت ديجا درتها معاكم هادي. قلنا كاينين عندنا بريسك دو ناتور دو موفمون ياك كاينه موفمون يونيفورم و موفمون يونيفورميمون فاري. وهذيك لي يونيفورميمون فاري حتى هي فيها دو تيب اللي هو يونيفورميمون اكسيليري و موفمون يونيفورميمون رالونتي. دونك هنا قال لك كونستانت سا فو دير موفمون يونيفورم. ملي كتكون عندنا موفمون يونيفورم كيفاش كتكون لا فيتاس سي توجور كونستانت. وشنو هي الغولاسيون انتر لا فيتاس اي لاكسيليراسيون؟ لاكسيليراسيون سي لا فارياسيون ديال لا فيتاس بارابور لو طون سا فو دير هي دي في سور دي تي. ملي كتكون في كونستانت يعني الديريفي ديال لا كونستانت زيرو الوغ لاكسيليراسيون سي اي نول. متفقين؟ دونك هنا قالك لو سول اي انكليني باغ ان اونغل الفا بارابور لوريزونتال. فوالا هاهي هاد سميتو لو سول راه انكليني بواحد الفا بارابور لوريزونتال. واش متفقين ولا لا؟ سي لا ماس دي ترينو دونك هنا فواسي لي دوني ياك لا ماس دي ترينو سي ام هي 50 كيلوغرام ياك. on a déjà dit que l'unité de la masse dans le domaine de la mécanique rah toujours le kilogramme mais في la chimie شنو هي l'unité c'est le gramme. متفقين؟ دونك هنا نقارديو الكيلوغرام حيت l'unité internationale في الميكانيك راه هي الكيلوغرام وفي الشيمي هي الجرام. alors l'intensité des pesanteurs IG هنا متر بار سكوند ولا كتكون نيوتن بار كيلوغرام ياك. اي لونغل الفا سي 20 دوغري. الوغ الله يرضي عليك فاش كتمشي للكالكول ديالك خاصك تجيفيريفي واحد الحاجه. هنا ها الكالكول متفقين. شوف هادي سي دوغري. الوغ فاش نبغي نخدم بالدوغري خاصني نخلي الكالكول بالدوغري. مي هنا بارفوا الا بغي كان كتقدر تكون هنا بالراد. هاي شوف هنا اش تكتب ار اش كتقصد ليا الغاد بادون. متفقين؟ ار كتعني وكيفاش حيت كاين اللي كيسولوني كيقول لي استاذ ولا بغيت نحولها من راد للدوغري كتمشي للشيفت
متفقين؟ ها هي شيفت، كتكليكي على شيفت وكتكليكي على مود. شوف 3 عطاوك دوغري، يعني الا بغيتي الدوغري كليكي على 3 ولا بغيتي الراد كليكي على 4. متفقين؟ باردون، غنمشيو نكليكيو على 3. شوف اش ولات دابا عندي دوغري. متفقين؟ الوغ ياك on commence. Dans cet exercice on néglige les forces de frottement. ياك الوغ هنا لي فورس واش كاينين ولا ما كاينينش؟ قالك اون نيجليج يعني لي فروتمون نيجليجابل. الوغ كيف كتقول لك افيك ولا سون فروتمون، هادو على من كي امباكتو على ار، يعني الرياكسيون دي بلون. قلنا فاش كتكون لي فروتمون نيجليجابل كتكون ار توجور بيربونديكولار على لو بلون كي امباكت ديريكتومون سور لوبجي، يعني ار غتكون بيربونديكولار على لو بلون انكليني حيت هو اللي كي امباكت على لوبجي. مي الا كانوا لي فورس ياك دو فروتمون كيفاش كتكون ار انكليني au sens contraire du mouvement، يعني الا كان الموفمون vers le haut ار كتولي انكليني الكونترير، الا كان الموفمون vers le bas ار كتولي انكليني فحال. متفقين؟ سي بون. Faire le bilan des forces exercées sur le traîneau est représenté sur le schéma. Alors avant de faire le bilan des forces, elle doit faire H ou bien elle doit mentionner le système considéré. Je connais le système considéré, ça veut dire on fait l'étude على le traîneau. متفقين؟ يعني هاد لوبجي اس اللي حنا مسمينه ترينو، يعني في الكور كنا كنقولوا لوبجي اس، سيستيم اس، سوليد اس، مي هنا كيبداو كيعطيوهم دي نو. الوغ هادوك كنبداو نخدمو بلي نو. الوغ اش غادي نديرو؟ الوغ شنو هو كيسيون 1؟ متفقين؟ دونك اش كتقول لينا شنو قلنا؟ فيغ لو بيلون دي الوغ خاصنا نكتبو السيستيم étudié ou bien le système considéré. Voilà. Alors je connais le système étudié, je connais un petit traîneau. Voilà. Bon, la suite d'abord le bilan des forces. bilan des forces ياك خاصنا نعرفوا شكون هما لي فورس. قلنا توجور n'importe quel objet il a une masse، وفاش كتكون عنده ماس ça veut dire كاين لو بوا، يعني البوا شنو هو البوا؟ بي لا فورس بي البوا دي traîneaux. R شنو هي ار؟ سي لا رياكسيون دي بلون. علاش؟ حيت توجور لو بلون il pousse اش لوبجي فيغ لو. ياك متفقين؟ هادو ديطايناهم في لي دو بارتي، لا تروازيام اي لا كاتريام بارتي ديال الكور. متفقين؟ بيان سور توجور اون نيفاش لي لوا دو نيوتن، الرياكسيون دي بلون. الوغ غير هنا فاش كنقول دي بلون، شحال من بلون عندنا؟ On a deux plans، كاين ان بلون انكليني هو هذا، وكاين لوريزونتال. ولكن كاين البلون كي امباكت على لو بلون كي امباكت على الترينو شكون هو؟ واش لوريزونتال؟ لا لوريزونتال راه بعيد عليه. الوغ شكون هو الترينو كاين فوق لو بلون انكليني. دونك لو بلون انكليني هو شنو كيفي واحد لا فورس على الترينو، رياكسيون دي بلون انكليني. اف شكون هي اف؟ شنو قلنا؟ اشنو واحد لا بيرسون ياك الا في اش او بيان ال سيكزيرت واحد لا فورس على الترينو، يعني هادي اف لا فورس بيان الفورس باردون متفقين؟ C'est bon. La suite de et pardon sur le schéma, la représentation. Pardon.
شنو ندير الريبريزونطاسيون d'horizontale incliné traîneau هنا عطينا l'axe OX هنا Y شايفين هذه c'est l'angle alpha. Alors pour représenter P شايفين P قلنا c'est le point d'application ديما هي le centre d'inertie اللي هو G. ياكو كي شكون ديما لا ديريكسيون هو لا فيرتيكال كي باس باغ جي و لو سونس فيغ لو با. الوغ فوالا بي شوف ديما بي فيرتيكال ما عمري ما نشوفها انكليني ولا ديما فيرتيكال. سي بون ار قلنا سون فروتمون. الوغ كيفاش كتكون ار قلنا كتبدا من هنا كاين السيرفاس دو كونتاكت. الوغ كتبدا من الميليو وكتكون فيغ لو هو واش تكون باراليل ولا انكلي باردون بيربونديكولار ولا انكليني بيربونديكولار. علاش؟ لان راه عندنا سون فروتمون. الوغ مي فاش كتكون كيكونوا لي فروتمون غادي تكون انكليني فيغ فين في لو سونس كونترير. متفقين؟ حيت هنا ها الكابل حيت شوف ها هو الكابل دونك هذاك السيد جر غادي الموفمون لو سونس دو موفمون غادي فيغ لو هو حيت جارو الفوق دونك ار غتمشي في لو سونس كونترير. متفقين؟ مي حنا شنو عندنا لي فروتمون نيغليجابل الوغ غتكون بيربونديكولار مع لو بلون انكليني. وعندنا اون اوتر فورس شكون هي اف. الوغ اف شكون واحد الخيط غادي يشد في لوبجي. فين يشد لوبجي؟ يشدو من هنا ياك وغادي تيري فين ها هو الكابل. الوغ هذا عطاوه قالك هنا كاين هنا كاين كابل. الوغ اف غتمشي مع الكابل تكون هذه هي اف. سي بون. Alors, P, F, I, R. هذه الريبريزونطاسيون. Z. Trouver la valeur de la force de traction. بغينا la valeur de la force de traction. Donc هنا شنو خاصنا نديرو l'application de deuxième loi de Newton ou bien le principe d'inertie. Ça dépend. Deuxième loi de Newton فاش كتكون عندنا الموفمون ياك avec v variable. mais le principe d'inertie فاش كتكون عندنا v constante. alors هنا شو اش قالك v est constante. alors فاش قلنا v قلنا a شنو هي dv sur dt. alors dv sur dt تكون زيرو. علاش؟ لان v constante alors dérive ديال constante زيرو. alors هنا فاش كتكون v constante alors انا نسطر عليها بالاحمر. هنا on peut appliquer principe d'inertie. mais فاش ما كتعرف كتكون عندك حتى شي idée على la vitesse tu peux appliquer ou bien vous pouvez appliquer شنو le deuxième loi de Newton. le principe d'inertie هو la première loi de Newton. c'est bon. alors déjà on a fait le système étudié et le bilan des forces. ياك le repère est galiléen ياك حنا ملي الفيتاس كونستانت. alors حنا ندوزو automatiquement le principe d'inertie. ياك principe d'inertie اش كيقول لك la somme des forces extérieures est égale vecteur nul. bon شكون هما les forces extérieures؟ P plus R plus F est égal 0. les forces extérieures ديما كتجبدهم من البيلون دي فورس. سي بون. نحيدو هادي ونكملو. دابا بغا اف. هنا الله يرضي عليكم شنو قالك؟ trouver la valeur de la force de traction F. حنا شنو سميناها؟ la force appliquée par le câble ou bien par la personne. متفقين؟ alors هو سما la force de traction. مزيان بغا هاد la force de traction. انت شوف alors comme astuce الله يرضي عليك انت الله يرضي عليك ديما ايفيتي. ها هو عاطيك اكس و واي. انت باش تلقى اف ديما
فاش كتبغي واحد لا فورس كتمشي كتبغي دير البروجيكسيون. نبغيو نديرو البروجيكسيون، نقلب على هذيك لا فورس شكون هو لاكس اللي معاها، سوا تكون عند لو ميم سونس مع داك لاكس ولا في لو سونس كونترال. علاش؟ بوغ ايفيتي البروجيكسيون ديالها تلقاه زيرو. امتى كتلقى البروجيكسيون ديالها زيرو؟ بار اكزومبل الا درتها اف، البروجيكسيون ديال اف على ايكغيك، مشينا درنا البروجيكسيون على لاكس ايكغيك، اف بارابور ايكغيك elles sont perpendiculaires، الوغ البروجيكسيون ديالهم راه زيرو. متفقين؟ دونك هنا انا باغي اف، سي با لا بين دو فير لا بروجيكسيون sur لاكس او ايكغيك. متفقين؟ غنمشيو نديرو البروجيكسيون sur لاكس او اكس ونحبسو projection sur voilà. متفقين؟ alors شنديرو px plus rx plus fx est égal 0. حنا بي كنا ديجا دوينا عليها البروجيكسيون ديال بي فين في لو بلون انكليني. متفقين؟ الوغ هاهي ديجا كاينه عندي فوالا. هيا هادي كوم رابيل كنت ديجا قلتها لكم، قلت لكم فاش بروجيكسيون دو لا فورس بي سور ان بلون انكليني. متفقين؟ دونك الا كانت بروجيكسيون سور هنا ريكاب قلنا سور بيس بارابور اكس، الا كانت موفون فيغ لو هو كتكون هي موا بي سينوس الفا، كانت فيغ لو با هي بي سينوس الفا، والبروجيكسيون توجور ديال بي بارابور ايكغيك هي موا بي كوس الفا. وها انا ديجا هادو منين جبتهم من هنا. الله يرضي عليك باش الا بغيتي تعرف فين غتمشي لا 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 جو بونس لا كاتريام بارتي. بون تروازيام ولا كاتريام بارتي في لي فيديو غادي تلقى هادي، دونك هي اللي كديطايي لك هذا. دونك هنا نرجعو شنو قلنا بي بارابور اكس، شو قلنا لو سونس فيغ لو هو. متفقين؟ يعني علاش؟ حيت هو تيراه مع الكابل والكابل كاين هنا، دونك غادي يجرو الفوق. الوغ بي بارابور اكس ها هي اكس موفمون فيغ لو هو، اش غادي تكون عندنا بلوس و موان؟ قلنا هاي موفمون vers le haut p par rapport à x هي moins p sinus alpha. c'est bon. alors اش نكتب هنا moins p sinus de alpha plus r مع x. شوف r وشوف x فوالا كيفاش دايرين entre eux perpendiculaire. فاش كيكونوا perpendiculaire كتكون زيرو. و f مع x، شوف f راه غادا مع x، الوغ راه بحال كيفاش دايرين باراليل وعندهم لو ميم سونس، الوغ غتكون بليس ولا موان بليس. فاش كيكون لو سونس كونترير كتكون موان est égal 0. حنا شنو بغينا؟ f يعني شنو لقينا؟ p وشنو هي p هي موا ام جي. موا ام جي فاش في سينوس الفا بلس f تيغال 0. الوغ f شنو هي ام جي سينوس الفا. سي بون. الله يرضي عليك هيا لقينا ليكسبرسيون، ولكن هو شنو بغى لا فالور. متفقين؟ الله يرضي عليك ما تمشيش تعطيني. شوف هو ديما كي دوموندي ليكسبرسيون لاتيرال لابليكاسيون نيميريك هذاش الريزلتا. متفقين؟ تعود على هذه. الله يرضي عليك شنو قلنا؟ ليكسبرسيون لاتيرال ياك لابليكاسيون نيميريك هذاش الريزلتا. متفقين؟ الوغ نمشيو نشوفو لي دوني. شنو عندنا ام شحال 50، نجيو نكتبو هنا 50 جي 10 سينوس الفا 20 دوغري. متفقين؟ الوغ اف شحال غادي نلقاوها؟ سي بون. الوغ فوالا 171 ياك فيرغيل 01 باردون 71 نيوتن. متفقين؟ هادي توجور لونيتي ديال لا فورس اون نيوتن. متفقين؟ الوغ حنا لقينا اف ولا لا؟ لقيناها. سي بون. دابا بغا trouver la valeur de la réaction normale des sols R. بغينا R. غنمشيو نشوفو R. تاليكم فين R؟ فوالا
الوغ البروجيكسيون نديرها على اكس ولا يكريك. قلت لكم الا درتي على اكس شوف ار مع اكس كيفاش دايرين بيربونديكولار. الوغ البروجيكسيون ديالها غادي نلقى زيرو. ها هي ار اكس يعني ار بار عطاتنا زيرو ما نقدرش نلقى ار. خاصني نمشي نشوف شكون هي اللي غتكون مع باراليل. ار باراليل مع ايكغيك. الوغ ديجا حنا درنا يعني لي ديتاي، درنا السيستيم étudier le bilan des forces, l'application de la loi. Alors c'est pas la peine باش à chaque fois نعاود هادشي، صافي ديجا درتو مره واحده برك. projection sur l'axe. قلت او اكس ولا او y؟ شنو بغيت؟ ار كيفاش مع او اكس بيربونديكولار ما نديرهاش، الوغ نشوفها مع او y. الوغ اش نلقى؟ بي مع y بلس R Y plus F Y est égal 0 حيت توجور فيكتور نيل. الوغ ديما تعطينا 0. وقلنا ديجا بي مع Y ما كتشونجاش كيلكو سوا لو سونس، يعني فيغ لو ولا فيغ لو با، ديما بي بارابور Y هي موان بي كوسينوس دو الفا. سي بون. الوغ هايا موان بي كوسينوس دو الفا بلس R مع Y parallèle le même sens, ça veut dire plus. Ou F مع Y, ils sont perpendiculaires entre eux, ça veut dire est égal 0, est égal 0, le tout est égal 0. Alors, je n'ai pas, il y a moins mg cos alpha plus R est égal 0. Donc, R, je n'ai il y a mg cos alpha. هذه l'expression. Après l'expression, je vais faire l'application numérique. M شحال 50 G 10 cos alpha 30 degrés. ياك alors نشوفوا الريزلتا اش غادي نلقاوها. هي 469 ياك فيريل 85 نيوتن. l'unité de la résistance toujours en newton. c'est bon. alors هذا la solution de la première exercice. donc هنا غير كنحاولوا يعني غير هادو دي زابليكاسيون سامبل باش كتحاول بشويه بشويه عاد اش غادي ندوزو الاخرين اللي كتكون فيهم لي زيكواسيون دو موفمون. صافي. alors merci. alors غنشوفو après la solution de deuxième exercice.